وهذا المجهود كله اللي درت وحياتي اللي كرستها للفريخات باش نقدر تكون عندي خبره فيهم، جاو المياه والغابات وخداو ليا كلشي. الفراخ اللي عايشين على ودهم، تتنفس بهم نفسانيا وماديا، خداوهم كاملين. وهذا الشيء فوق هادشي كله تيقول لي بلي غادي نتابع بغرامه اللي تتخلع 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 تتخلع. واخا نخدم حياتي كاملة ما نقدرش نوفرها. ما كرهتش انايا مع المياه والغابات شي حاجة ديال الصلح اللي غادي تقدر نرجعوا الفريخات قانونيين ونقادو مسائل. اما ثمن البلاصه، واخر همي في هادشي هذا هو البلاصة فين كنت ساكن ما بقاتش. السيد مول ال local بدل السوارت، الحوايج ديالي بصعوبة باش خديتهم، ومازال شي حاجة نيت تما ديالي ما بغاش يعطيها لي. يعني الحالة اللي فيها دابا انا لا يرثى لها، اقسم بالله الا ما كرهتش دابا الدنيا تسرطني، ولكن مازال هكاك واخا هكاك واقف، ولكن علاش واقف الله اعلم. غير دابا تنفرغ في الفيديوهات، وتنتمنى زعما شي واحد اللي مسؤول وكاع الناس اللي تيتفرجوا فيا يقدروا يبارطاجيو ولا يبارطاجيو الناس اللي مسؤولين ولا يطاقيوهم باش تكون واحد الالتفاته من الجهة ديالهم، حيت هما اللي يقدروا بيديهم يديروا لنا شي حاجه.